السلام عليكم، كي دايرين؟ تتمنى لكم تكونوا بخير ومبارك عواشركم، تدخل عليكم الصحة والسلامة باش ما تمنيتو ان شاء الله وبالاجر يا ربي. المهم انا وايمان فكرنا اننا غادي نديروا الشباكيه وغادي نكونوا الوليدات معنا مجموعين ان شاء الله، وفي نفس الوقت هما راه تيعاونوا وغادي نخلقوا هذيك الاجواء ديال رمضان، واخا راه ما كاينينش في المغرب ولكن المهم تنحاولوا نخلقوهم واخا حنا في الغربة. المهم المقادير قدامنا كما تتشوفوا، هادو المقادير كلها هما. المهم انا اللي بغى المقادير يقولهم ليا، يقولهم في commentaire وغادي نحطوهم في الكومونتيرات ان شاء الله. OK يلا، المهم كما تتشوفوا معنا ها هما المقادير ديال واحد الشباكيه اللي تتجي غزاله، وفي نفس الوقت ايمان هي تدير نفس سلو، تحاول انها تحمر الدقيق باش نديرو سلو. يلا نمشي باش نجمع الشباكيه ان شاء الله باش نعجنوها في الترموميكس. اي دابا منين درنا كاع كلشي المقادير كاملين عجناها، درناها في ال mode ديال العجينة ودرناها 6 دقائق. دابا غادي نحيدوها وغادي نديروهم كويرات. هما الكويرات اللي درنا، دابا غادي نمشيو غنسرحوهم باش غادي نشكلوهم ان شاء الله باش نديروا لهم الطويات. ها هما شوف العجينة كي تتولي، المهم ما قاصحة ما رطبه بزاف، هي تتبغي شوية تكون شاده راسها. المهم راه ايمان غادي تقسمها على 4. ها هما درناهم هنايا وغنخليهم ماشي يبقاو يرطبوا بزاف، غير فين ما كملات ايمان هذه غادي نبداو نخدموها ان شاء الله. هما دوك الكرات غادي نحاولوا انهم نسرحوهم واحد شوية باش يجونا مزيانين في التقطاع. OK تنديروا لهم هكايا ها وصافي. من بعد تنقطعوهم على قد داكشي اللي بغيتو، قداش الشباكيه بغيتوها صغيرة كبيرة. المهم حنا قطعناهم صغيورات لحقاش غنديروا شباكيه صغيرة باش يلا تجينا مقدوده هي هذيك. صافي بارك عليهم، صافي بارك عليهم، صافي ورينا لهم دابا هاد المرحلة هادي ونمشيو لمرحلة اخرى ثاني ان شاء الله. يلا على بركة الله. صراحة امينه محتاجه يديه باش نعاونها. حطي التليفون بركة. ها هي الشباكيه بعد ما شبكناها، ها انتم سطح العمل كملنا الحمد لله. المهم هذاك كيلو وربع دار لينا هاد جوج طاوات وهادي واحد الصينية الصغيرة. المهم في الاخر غادي نعبرو ونشوفو شحال غيجيب لنا داك كيلو وربع. هو normalement غيجي واحد الكيلو، يجيب واحد 3 كيلو. يلا نمشيو غادي نخليوها عيط تنشف شوية وديك الساعة نبداو القلي ان شاء الله. ها انتم البنات شوفوا الشباكيه ما شاء الله، شوفي كي درت النبيلات باش تعرفوا بلي ان راه مقومه ومدلوكه مزيان ومخدومه مزيان. على دوك المقادير اللي درنا راه تيصدقوا في الشباكيه 100%، غير جربوهم. المهم اللي بغى المقادير يقولها لينا وغادي نحطهم في ال commentaire. ايوا هي ايمان هنايا راه تتعسل لينا ايمان. يلا المهم عسل يا عسل. يلا المهم حنا نمشيو تنكملوا ان شاء الله وغنوري لكم النتيجة النهائية. نتوما البنات ها الشباكيه ديالنا كي تتشوفوا معنا تتجي هشيشه ومجعبه وداخل ليها العسل مزيان معلكه. ها نتوما على الشكل ديالها راه غادي يبين لكم، شفتوا؟ غير تبعوا المقادير ان شاء الله، ولكن تتسولونا ولا بغيتوا المقادير راه نخليهم لكم في ال commentaire. المهم اللي بغى المقادير يقولها ونخليهم لهم في ال commentaire. شفتوا؟ ها نتوما ها شوفوا البنات، شفتوا تتجي هشيشه. يلا المهم اللي عجباتو الشباكيه بنينه وبنينه، راه قلنا بنينه صاحبتي، بنينه البنه هي كلشي. الدراري عجباتهم بنينه بطبيعة الحال، راه الدراري كلوا منها وبغا يزيدوا حنا حيدناها لهم. يلا المهم ما تنساوناش بال like وتعاليق زويونين، واللي بغاها ان شاء الله يحط لنا تعاليق باش نحطوها لكم في التعاليق المقادير ان شاء الله. يلا وشكرا ايمان وشكرا امينه. شكرا راسنا وعشركم مبروكه. ريوسنا وعشركم مبروكه. السلام عليكم. وعليكم السلام.